الساعة الآن 6:18 تماما بتوقيت دمشق سوريا من دون بشار الأسد. بالريف يمكن المجتمع صغير والكل بيعرف بعضه. بالمدينة إنه مهتمين بالمظاهر المادية أكتر، يعني بيهتموا بالتفاصيل. جمدت العقول إنه حتى الواحد ما عاد بقى يفكر بمستوى أكبر من المستوى اللي عم يعيش فيه. صار دارج الكذب حيجاك. كانت العادات مثلا العراس نحن نعملها بالشارع، يعني كانت العرس بالشارع، دبكة الشباب بالشارع، دبكة البنات، العرس بالبيت او عرس العروس تروح على بيت العريس. بس صارت ظروف الحرب بالضيعة بسبب النظام البائد، صارت ظروف حرب كلها راح بيت الجد. العادات والتقاليد هي جزء كبير من ثقافتنا وحياتنا اليومية. كل مجتمع وله طريقته الخاصة بالعادات والتقاليد. العادات هي ثابتة بنعملها بمواقف معينة مثل الأعياد، الاحتفالات. أما التقاليد هي عادات بتمثل ثقافة شعب ومجتمع كامل. خلونا نشوف رأي الشارع بهذا الموضوع. يعطيكم العافية. الله يعافيك. نتعرف باسمكم؟ يارا. سارة. فيكي تعطيني عادة قديمة كانت موجودة وفقدناها اليوم بالمجتمع؟ شيء من العادات والتقاليد؟ يعني منيح فقدناها هي العادة لما كان من زمان بأرض ديار تجي إنه المرأة بعد ما زوجها يجي من الشغل تكون حاملة تكون حاملة هيك وتصير تغسل له إيديه ورجليه وعندك؟ هي العادة نفسها؟ ما في شيء ثاني؟ هي اللي خطرت لنا يعني. طيب في شيء عادات وتقاليد عم تنتشر حاليا غير اللي نحن بنعرفهم؟ ما بعرف، ترندات هلا صار يعني كله ما عاد عادات، عرفت؟ ايه يعني مثلا اذا واحد رايح يطلب وحده لازم يحمل هي يلي بتطلع دخنه والوان وعبي الدنيا، ليش؟ عرفت هيك؟ ايه في كتير شغلات كلها ترند بس عم تكون مو من باب العادات. في شيء عادة جديدة عم تنتشر بتعرفيها؟ تسكير كاميرا الموبايل بالأعراس النسوان، يعني قبل ما أفوت بياخذوا الموبايل بيحطوا لك عليه شغلة مدري شو هي، ما عاد فيك تتصور ولا تصور حدا ولا تبعت صورتك لحدا ولا كأنك رحت على العرس. ما حدا بيصدق. ايه ما حدا بيصدق. هاي وحدة. طيب شو بتختلف العادات بالمدينة عن الريف؟ هلا يعني في كتير عادات غير مثل؟ هلا بالريف يمكن المجتمع صغير والكل بيعرف بعضه، وكمان بالعراس عندهم انه العراس بتمد 10-20 يوم، هون لا خلص حفله وبس، هنيك بتلاقي يوم مناسف، يوم مدري شو، يوم حنه. هي ايه نعم. بتعرفي شيء عادة بتختلف بالمدينة عن الريف؟ هلا بكل شيء يعني بالاعراس شو بيقولوا الافراح والاتراح كل شيء يعني في اختلاف. يعني غالبا بالارياف كل شيء بياخذ معهم وقت، بالمدينه لا يعني عندنا سرعه، يعني يوم يومين خاصين مع السلامه بكل. شكرا كثير لكم صبايا، يعطيكم الف عافيه. يعطيك العافيه. الله يعافيك. اهلا وسهلا. نتعرف باسمك؟ هبة الله. فيك تعطيني عاده كانت موجوده سابقا بالمجتمع واليوم فقدناها ما عاد عملناها؟ الزيارات العائلية بالعيد كانت زمان موجودة بشكل أكثر. اليوم كتير فقدناها أو خفت، يعني بسبب الهجرة، بسبب الاغتراب يعني الناس، المسافات البعيدة بين العالم، يعني هذا الشيء قللها. طيب برأيك في شيء عادات وتقاليد عم تنتشر عن جديد بيناتنا؟ تمام. الاحتفال بجنس المولود اليوم كتير عم تنتشر، لاحظت. يعني هاي واحدة من العادات الجديدة. طيب شو بتختلف العادات بالمدينة عن الريف؟ بالمدينة إنه مهتمين بالمظاهر المادية أكتر، يعني بيهتموا بالتفاصيل. أما بالريف تحس لسه إنه معنوية، يعني إلى حميمية أكتر، على أكتر من المدينة. أنا هذا اللي بشوفه. شكرا كثير لك، يعطيك العافية. يعطيكم العافية. الله يعافيك إن شاء الله. نتعرف باسمك؟ زينة صقر. والصبية؟ دلع. والنعم. بتعرفوا شيء عادات كانت موجودة بالمجتمع وفقدناها اليوم؟ طبعا كان في كتير محبة بين أولاده، يعني كنت تمرق تلاقي في ألفة بين العالم، تلاقي إنه هيك وجوههم محبة بسمة، تلاقي العالم بتحب بعضها بتتمنى الخير. أما هلأ حاليا يعني تلاقي العالم هيك قلة خير كتير مثلا،
ما عاد فيه الروح اللي تحسها بين بعض يعني هيك بشكل عام. تمام. وعندك؟ ما حسيت بشيء يعني لسه جديد الموضوع ما حسيت بشيء. طيب في شي عادات وتقاليد جديدة انت عم تشوفيها عم تنتشر هلا؟ انتشر السوشيال ميديا بشكل مستحيل يعني والاطفال صارت اطفال صغار ماسكه موبايلات، والموبايل صار شيء اساسي بحياه اي طفل سوري مثلا، والطفل لازم بقى يكون عنده اي موبايل. وانتهت انه حاليا تجمدت العقول انه حتى الواحد ما عاد بقى يفكر بمستوى اكبر من المستوى اللي عم يعيش فيه، صار تفكيره محدود خلاص بموبايلات والانترنت. تمام. يعني صار الموبايل والنت عادة. الموبايل والنت عادي لأطفال صغير يعني ما بينموا مهاراتهم شغلات تانية مثلا بالدراسة، لا حتى الإنترنت وما بيستفيدوا فيه. مثلا الإنترنت هو شبكة عالمية يعني واحد بيقدر يستفيد منه، أما هو هلا حاليا ما عم يستفيد منه، عم يجمدوا عقولهم بشغلات ما لازم يجمدوا فيها. للعب تسلاية تضييع وقت أي شيء. طيب برأيك شو بتختلف العادات بين المدينة والريف؟ عادات وتقاليد. هلا الريف هو شيء تمام لانه هلا بتعرف انت هلا بالريف ما في شيء يعني نت او كثير، هون حاليا انتشر النت. بالريف في هيك تحس انه هيك البيوت بسيطه، ما كان في كتير يعني عادات او مشي او يعني كتير كانت العادات سيئه هنيك. هون لا هيك بتحس في اجواء في حركه. انتقلت الحداثه صارت مركز المدينه والشام والعالم فيها تطور اكثر، فيها محلات، فيها مراكز بيع يعني اكثر. يعني الريف طبيعي انه بيختلف يعني 100% عن حياه الشام وعن حياه تطوره. يعني الشام فعليا يعني بتعطي فرص عمل وفرص شغل للعالم كلياتها باكثر حداثه باكثر تطور، هيك يعني بيختلف بيناتهم. شكرا كثير لكم صبايا، يعطيكم الف عافيه. وبالمناسبه كل عام وانت بخير، خبروني انه بكره عيد ميلادك. يعطيك العافيه. يا اهلا وسهلا، الله يعافيك. نتعرف باسمك؟ اسمي سحر الكندح. فيك تعطيني عاده كانت موجوده من زمان وهلا فقدناها؟ عادة الزواج كانت قبل عادة الزواج عن طريق الأهل أو عن طريق المعارف، هلا صارت عن طريق الفيس أو عن طريق الواتس، يعني التواصل الاجتماعي. هاي العادة سيئة كتير. تمام. طيب يا ترى في شيء عادات وتقاليد جديدة عم تنتشر؟ في عادات هي مو عادة، هي تكون صفة موجودة بالشخص بس انكشفت مع الأيام. أكثر شيء هلا صار دارج الكذب حيشك. تمام. كتران كتير صار مثل الملح. طيب شو بتختلف برأيك عادات المدينة عن الريف؟ طبعا الريف أحسن بكتير، الريف هادي وفي عادات كتير كويسة ضل متمسك فيها، بس المدينة اختلفت. هلا مثلا إذا إجا ضيف بيكرموه بيستقبلوه، هلا بالمدينة صار صعب، صارت العالم تخاف كتير مو مثل قبل. تمام. شكرا كثير لك، يعطيك الف عافية. يعطيكم العافية. الله يعافيك. يا هلا اهلا وسهلا. يعطيك العافية. الله يعافيك. نتعرف باسمكم؟ حسين. انا فيكم تعطوني عادة كانت موجودة من زمان وهلا ما عاد موجودة؟ إيه كثير في عادات كانت موجودة قبل وهلا انفقدت وما عاد انوجدت. يعني مثل من قبل انا بقول لك على جو ضيعة او ريف. قبل مثلا حتى هون بالمدينة اولاد الضيعة اللي كنا هون كانت العادات مثلا العراس نحن نعملها بالشارع، يعني كانت العرس بالشارع، دبكة الشباب بالشارع، دبكة البنات، العرس بالبيت او عرس العروس تروح على بيت العريس. كان كل اهل الضيعه تجتمع، الكل بيعرف بعض، الكل موجود. هلا وين العرس بصاله ومكان وين وفي ناس مدعوين في ناس مو مدعوين مشان العدد مشان كذا هيك. طيب في شيء عادات وتقاليد جديدة اكتسبها المجتمع ما كانت موجودة عنا؟ ايه انك مثلا تكون قاعد مع جماعة وتمسك الموبايل بين العالم، هذا الشيء عيب لانه انت بتقعد مع العالم مشان تتواصل معهم وتحكي معهم مو مشان تمسك الموبايل. عيب يعني بتكون انت عم تحكي حديث معه او مثلا محروق على موضوع، بتلاقي اللي قدامك هو كامش الموبايل وعم يحكي بالموبايل وبتكون جماعه انت لك زمان مالك شايفهم. صح مزبوط صح. طيب شو بتختلف عادات المدينة عن الريف؟ الريف ابسط بكتير، ما في تكلف ابدا بالريف. مثل مثلا بالريف عندهم بيسهروا سهراتهم بعد ما بيخلص الشغل، وبعد ما هي سهراتهم 8 ممكن تخلص السهرة يروحوا يناموا 8:30. احنا عندنا هون بنقول عيب شو هذا رايح ينام 8:30. الصبح مثلا فئات الصبح جماعاتهم الصباحية بدون مواعيد، خلص انا فقت الصبح. احنا هون في تكلف، هون في تكلف اكثر. الريف ابسط وفي بعض الارياف بعدها محافظة على عاداتها وبساطتها. شكرا كثير لكم، يعطيكم الف عافية. يعطيك العافية. الله يعافيك يا رب. نتعرف باسمك؟ محمد الشعور من الريف اللادية من مدينة الحفة. والنعم. محمد اعطيني عادة كانت موجودة سابقا بين المجتمع وفقدناها اليوم.
زيارة بيت الجد كل جمعة، بتعرف جمعة عيلة وكلياته تروح انه جمعة عيلة، تروح انه جمعة ناس. يعني مثلا كل جمعة بتلاقي هاد ابن ضيعة عم يجي لعندها هاد. هلا بس صارت ظروف الحرب بالضيعة بسبب النظام البائد، صارت ظروف حرب كلها راح بيت الجد. مشان هيك والله كله اعتقدت يعني هي العودة ما عاد ضل فيها. هي العودة ما عاد ضل فيها. نوب. طيب يا ترى في شي عادات وتقاليد جديدة عم يكتسبها المجتمع ما كانت موجودة عنا؟ ايه عادات الخطبة هلا صارت الخطبة جدا مدروجة. بتلاقي شاب بتوقفوا مبروك بارك لي خطبت، مبروك بدي اروح اتقدم لبنت فلان. ليه؟ صار هلا كل شيء رخيص. مثل قبل ما كان الشاب يقدر يحمل، هلا صار عم يأمن مستقبله، عم يأمن كل شيء. الشاب مخبيه، صار بلش يطالعه ويساوي مشروعه. يعني صارت الدولة تساعده هيك، يعني من هذا النوع. تمام. عرفت شنو؟ من هذا النوع. عرفت شنو؟ تمام. طيب شو بتختلف العادات بالمدينة عن الريف؟ هلا الريف تعرف هلا كل واحد يعتمد على حاله. ابن الريف الشاب يعني شلون بدي لك بيعتمد على حاله. يعني وين ما بتحطه بينزل بيقول لك انه خلص معي هذا الشيء عملي. اما ابن المدينه ما فينه غير يعتمد على حاله، بيعتمد على حاله شغلات يعني شغلات، لكن مو مثل ابن الريف بيطبخ بيغسل بيساوي يعني شغل، متعود على شغلات كثير. وخلص اهلك بيعودوك على الصغر انك انت تعتمد على حالك، تعتمد على زراعتك، تعتمد على نفسك. نحن كزراعه عندنا بالضيعه، كزراعه مدينه اللاذقيه عندنا الزراعه هي موجوده اكيد. عن عادات عن غير عن المدينه متوارثه يا عين عليك، من الجد وللاب وللولد كلياتها. بس هي تمام. شكرا كثير لك محمد، يعطيك الف عافيه، عزبنا. وبالنهايه العادات والتقاليد هي جزء اساسي من حياتنا وبتعكس هويه اي دوله. صح هي بتتغير مع الوقت وبتتطور وممكن يدخل عليها شغلات جديده، لكن هي بتحافظ على روح الانتماء بين الناس وبالعادات تبعنا. لا تنسوا تتابعونا على منصتكم شارعنا بيحكي.